السلام عليكم المتتبعين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الصباح هذا مهم ال Brotzeit ولا شنو تيديو مع وليداتي للمدرسة. هذه كفكرة مهم يعني بغيت نتقاسمها معكم. هذا بعدا دابا تقريبا ولداتنا باركين شهرين ونص باش باركين، يعني من 19 شهر 12 هما باركين، واليوم اول نهار اللي غيدخلوا بعد شهرين، يعني تقريبا شهرين ونص. المهم هذه هي غادي نبداو. غادي كنقطع ليهم البنات، كناخذ البابريكا، الفلفله الحمراء كتعجب وليداتي بزاف، كتجيهم احسن من، المهم احسن من الصفراء واحسن من الخضراء، تيفضلوا هما يعني هاد الفلفله الحمراء هذه تيفضلوها بزاف. كنقطع لهم البنات بحال هكا على شكل طولي، وكنبدا نقسم ليهم شوية هنا، هذا شوية وهذا شوية ديال الفلفله. مع ان العلم ان ولدي اول نهار عنده في الروض هو اليوم، يعني غادي يبدا مع بنتي اليوم في الروض، ودابا كنقاد ليهم بجوجهم. الله يحفظهم يا رب ويحفظ لكم كاع وليداتكم ويخليهم لكم ويخليكم ليهم يا رب. المهم البنات هنايا غادي ناخذ، خديت لهم هنايا ال fraise، كنقطعوا لهم بحال هكا، كنوجدوا ليهم. المهم انا déjà مغسول وغاسله كلشي وخليتهم يستقطروا، وهنايا صافي تنحيد لهم غير داك الراس هذا كنقادو ليهم. هنايا البنات ما تيخليوناش نعطوهم مثلا السقاطه، ممنوعة نهائيا، ما يخليوناش يعني هذيك ميرندينا ولا نعطوهم يعني شي حاجة حلوة ولا ديال الزنقة ولا داكشي، ما كيخليوناش نعطوهم ليهم. بحال دابا مثلا حتى العصائر ممنوعين. المهم درت لهم هنايا هاد الفاكهة هادي، كتعجب غير ولدي بالحق، هو اللي غادي ندير هادي. هاد الفاكهة هادي انا عارفه سميتها هنا، سميتها physalis، كتجي من كولومبيا، ولكن ما عرفتش حقيقة، ما عرفتش سميتها يعني بالعربية، يعني في المغرب شنو تنقولوا ليها. الا كانت عندكم شي فكرة البنات كتبوا لي في التعاليق شنو سميتها بالمغربيه، لانني صراحة ما عمرني ما نكذبش عليكم، ما عمرني شفتها في المغرب، ما عرفتش واش كاينه متواجدة في المغرب ولا انا ما عرفتش. المهم هنايا كنوريكم هنايا هذيك المطيشه الصغيرة، الطماطم الصغيرة، تتعجبهم وكتجيني حسن ناخذ لهم هذه على حسب الاخرى. الا قطعتيها لهم كتميه، يعني تتولي فيها كتطلق الماء وتتولي خيلوطه تما. انا كنفضل ناخذ لهم دائما هاد الصغيرة بحال هكا، كتجي محسن كياكلوها هكا بلا تقطع، بلا ما نقطع عليهم. هنايا كناخذ المهم الخيار، تيعجبهم الخيار بزاف، والخيار هنايا الالمان يعني كيستهلكوا الخيار بزاف هنايا، يعني الخيار كيستهلك بواحد الشكل كبير هنايا. وما عندناش حنا هذاك بحال الخيار ديال المغرب كيكون زوين، هذاك كيكون زوين، كيكون بنين ديال المغرب، هذا كيكون طويلة، يعني وحده كتكون طويلة فيها جوج ولا ثلاثة. المهم هنا تنقطعوا لهم دواور بحال هكا، ما تندير فيه لا ملح لا حتى شي حاجة، انه ما تندير لهم في الخضرة كاملة، ما تندير لهمش الملح، كندير نصفطو لهم بحال هكاك احسن، كتكون صحية. وزيدوني الا رشيتو، الا درت الملح ولا شي حاجة تيولي يعني يطلق لهم الماء، ما يجيو ياكلوه حتى يعني يطلق لهم الماء في تقدر تلقى لهم في المحفظة ديالهم وهذا. اللهم تنخليه هكا شكل كيبقى صحي ويبقى فريش، يعني ما يجيو ياكلو كيبقى طري، يعني كتبقى الخضرة كلها طرية. المهم هنا تنقاد ليهم البنات شوية، خصنا نزوقوا ليهم شوية باش الا حلوا السوبيره ولا حلوا هاد الدوزي هادو تيبان ليهم هادشي، كيبان ليهم مستف زوين يقدروا ياكلوه، وهما فرحانين تياكلوه، هما فرحانين، عزيز عليهم بحال هكا. هما ولفوا هادشي ديال الفواكه، وولفوا هادشي ديال الخضرة مقطع، ولفوه، يعني تيبقاو غاديين من الحضانة ولا هداك الشيء تيبقاو دائما. كاع الالمان ولا هذا، يعني تيبقاو يديروا لولادهم بحال هكا شوية ديال هنا، يعني شوية ديال الخضرة، شوية ديال الفواكه واللي واجدة، يعني ماشي خصنا ضروري دائما هاد نفس الفواكه ولا نفس الخضار، لا. هنا كنوريكم التفاح اللي قطعته بحال هكا، كنقطعو رقيق، ما كنحيدش ليه. بنتي الكبيرة كتبغيه بلا، يعني بلا قشرة ديالو، خصو يكون نقي، ولكن وليداتي الصغار اللي دايرة ليهم دابا هاد سميتو كيبغيوه بحال هكا، كيقول لي ما تحيديش ليه يعني ما تحيديش ليه القشرة ديالو، هذاك الشيء علاش مخليه بحال هكاك. كنقطعوا ليهم رقيق بحال هكا، تنستفوا ليهم كما كتشوفوا. انا ما كنعصر عليه هنايا لا حامض لا حتى شي حاجة، كيبقى كيف ما هو، غير هو ملي تقطعوه خاصكم تسدوا عليه، يعني هذيك الساعة تسدوا على التفاح، تسدوا على السوبيره، كيبقى هو يعني هو الا قطعتوه خليتوه يضربوا البرد، يعني خليتوه محطوط هكاك بلا سدن بلا شي حاجة، راه كيبقى كيكحال. ولكن انا تنسد عليه بحال هكا، غير تندير التفاح دائما نقطع التفاح نسد عليه. هنا البنات عندي rijstwafel، حبوب الارز. اسمحوا لي البنات، بعض المرات كنسل الكلمة بالعربية وتنبقى نقلب عليها، وتنبقى اسمحوا لي تنبقى ندير حيت كنبقى نقلب على السمية في راسي، اسمحوا لي. هذه كيكة حتى هي كنصوب لهم دائما، انا ما تتخطانيش كيكة، ما كتخطانيش ال cupcake، ال muffins، دائما ضروري ودائما ما كنحيدهاش من الدار، لانني كندير لهم دائما، نديو معاهم كنوع ليهم، مرة كيكة كنزوقها بالشوكولاط، مرة كندير لهم داك الحبيبات ديال الشوكولاط فوق منها ولا تنزوقها ليهم، مرة ندير لهم كاب كيك، مرة ندير لهم muffins. المهم هنا وريتكم اليوغورت الصغير، حتى هو درتو ليهم، ديتو ليه صيفطو ليهم معاهم. هو normalement ممنوع، ولكن حنا حيت غيتغداو اليوم تما. هنايا درت ليهم الدجاج، حمرتو ليهم جناحين ديال الدجاج، درت ليهم شوية ديال العطريه وحمرتو ليهم في الفران، وكنزيد عليهم هنايا شوية ديال الزيتون، ها هو بالعظم، تندير لهم شوية الزيتون هنا. المهم هما كما قلت لكم normalement هما تيتغداو في المدرسة، غير حنا هاد السيمانة صيفطوا لنا ايميل باننا خصنا نقولوا لهم واش هاد الوليدات غيتغداو هاد السيمانة في المدرسة ولا لا. وحنا انا وصلني الايميل معطل، وملي جاوبتهم قالوا لي صافي راه حنا درنا la demande للغدا للوليدات السيمانة الجاية، قالوا لي خصك تجيبي لهم يعني ياكلوا غير هاد السيمانة هادي. هنايا البنات كندير لهم دائما هاد السوبيرات هادو صغيورين، كيبقى فيهم دائما هاد الزبيب بحال هكا، يعني بالكارم. هادو ما كنحيدهمش ليهم، غير الا بداو كيخواو كنزيد ليهم دائما فيهم شوية، كيبقى يعني ما تنحيدهمش ليهم كاع من حتى المحفظة ديالهم ما تنحيدهاش ليهم منهم. الى بحال هكا كنقلبها غير نشوف واش كالو منها ولا ما كالوش، ولا كانت شي حاجة ناقصه راه تنزيدها. هنا عندي الكركاع، كل مرة وشنو هنا، يعني غندير لهم غير ثلاثة، غندير لهم الزبيب وغندير لهم الكركاع وغادي ندير لهم اللوز. بعض المرات كندير لهم الكاجو الا كان الكاجو، كنقي لهم ال pistache تديروا ليهم اللي كان الكاوكاو داك المالح اللي المهم، غير ما بغيتش نقوي لهم تما باش ما نديرش لهم خيلوطه في السوبيرات. درت لهم ثلاث الحاجات، اللوز وهكا الكركاع وشوية ديال الزبيب اللي موجود اللي متوفر تنديروه ليهم، يعني يبقاو ينقبوا منه صافي. ها هما كيف ما كتشوفوا. هنا ساليت صافي، غادي نوجد لهم هادشي، نوجدوا لهم نديروا لهم في المحافظ ديال المحفظات ديالهم. وغادي ملي ندير لهم هذا راه غادي نفيقهم لانني فايقه بكري اليوم على حساب الدراري. النهار الاول من بعد شهرين ونص خصنا نوض، يلاه ولفنا شوية دابا مع العطلة، ولفنا نفيقوا شوية معطلين مع الوليدات. دابا صافي الى الجد والى العمل، الى الجد والى العمل. ايوا هنا كنقاد ليهم صافي، كل واحد نقاد ليه المحفظة ديالو، وغادي المهم نلبسهم نفيقهم يفطروا. Normalement ما تيبغيوش يفطروا ليا، تنحط لهم غير cornflakes وكنحط لهم muesli وعصيرات في الصباح، كيبغيو عصير ديال التفاح صافي. ما كيبغيوش يفطروا ليا زعما ياخذوا اتاي ولا زيت العود ولا هذا، لا ما تيبغيوش، كينوضوا مسدودة ليهم الشهيه. ولكن كلشي يعني ملي تنديروا ليهم هاد الخضرة وهاد الفواكه داكشي كتكوني مرتاحه، كتقولي هما يعني غيمشيو هذا راه غادي ياكلوا، تياكلوا صراحه. ها هما حنايا غادي نديو الدراري، كاين البرد، البرد في الصباح ولكن كيتبدل الجو كتولي الحراره، يعني سبحان الله واحد البرد في الصباح وشوية كيتبدل لنا الجو. هما غاديين وكاع الناس فرحانين، يعني النهار الاول ديال من بعد شهرين ونص كلشي فرحان وكلشي تيقول واخيرا غيدخلوا الوليدات. هما فرحانين، الوليدات فرحانين وحنا فرحانين صراحه. هي ولدي انا راه قال لي دخلي معايا، حيت النهار الاول ديال الروض ديال Kindergarten، وقال لي ماما دخلي معايا، خاف، قال لي دخلي معايا. قلت لا، مع اختو غادي يدخل في نفس ال Gruppe ديال اختو، وقلت لي ما تخافش هي كاينه اختك تبقى معاك. المهم البنات هما خليتهم الوليدات وانا راجعه للدار، غادي نشوف غادي ندير الصالون، نخمل الصالون. دابا صافي الراحة والسياحة والوليدات في المدرسه، دابا قلنا شوية ندورو بالدار شوية ونقيوها شويه. راكم عارفين ملي كيكونوا الدراري في الدار ما يمكنش لك تبقاي تخملي، وهذا راه اللي عنده وليدات راه عارف. هنايا البنات غادي نوريكم هاد المحابق، شكون اللي عمرو طرات ليه هادشي اللي طرا ليا انا. انا بانت لي الشمس، بانت لي الشميسه زوينة على برا وهذا، قلت غنخرج هادو normalement ديال الدار، هادو يعني ديال الداخل، قلت غادي نخرجهم شوية يضربهم البرد حتى هما يتشمشوا شويه، ولكن نسيتهم على برا وطاح عليهم هذاك بحال اللي كتدخلي. شوفوا كي ولاو، هما كانوا بحال هكا واقفين وهذا، بحال اللي تقولي دخلنا الربيع للفريغو وخرجتيه ودار يعني ولا فازق بالما، صافي طاح ليا ما عرفتش. بغيت نتهلا فيهم الساعة خرجت عليهم. شكون اللي فايت طرا ليه هاد المشكل يقول لي واش غادي يرجعوا ولا ما غاديش يرجعوا كيف ما كانوا؟ ولا ما كانش غيرجعوا كيف ما كانوا غادي نلوحهم، يعني الله يسمح ليا بغيت نقادهم ساعة خسرت ليهم. شوفوا كي ولا بحال اللي الربيع فزق، بحال اللي هذاك الاعشاب فزقوا وصافي وطاحوا، ما بقاوش بغاو يتقعدوا ليا. كبيت عليهم تاني الماء، دخلتهم حطيتهم فوق السخونيه، والو. نسيتهم، يعني راه نسيتهم، خرجتهم باش ضربوا باش نسيتهم في البالكو. وقلت لكم كيطيح في الليل كيولي واحد البرد بحال اللي في الثلاجه. حتى البصله كنت شريت واحد الخنشه وحطيتها على برا، قلت زعما تبقى باردة، ملي بغيت ندخلها ما بغاش يدوز ليا فيها الموس لان بحال جمدات. هنايا البنات غادي نوريكم شويه، نوريكم الحداقه ديالي. هنايا كنت جامعه الصالون مع الوليدات، ودابا قلت غادي نفرش شويه، نرجعوا للحياة العادية ديالنا، نفرشو طليمطاتنا ونقادو شويه، نمسحو لان الشمس راه كتخليك كدير فيك واحد الطاقة وكدير فيك واحد l'énergie وواحد الحماس، كتولي باغا تشقاي وباغا. وقلنا اجي صافي حطينا هاد الوليدات الصالون. ملي كانوا باركين يعني كنخليهم الحرية ديالهم، ما عندهم فين يمشيو الوليدات يلعبوا هنايا ولا هذا، كتقولي خليهم يلعبوا باللعاب هنايا وياخذوا الراحة ديالهم حتى يمشيو ونفرشوا ان شاء الله. هنايا كنمسح في هاد ال Heizung ولا scaldamento ولا اش كتقولوا ليه في المغرب، تنمسحو تيطلق بزاف ديال، كيطلق الغبرة، تيطلق بحال الخمله، تيطلقها كيولي مغبر من الوسط. خاص ضروري دوزي عليه بحال هكا دائما الزيف وهذا، وبحال تيجيني هو تيطلق الغبره، هو بحال هو تيطلقها من الداخل، ما عرفتش علاش تخرج منه واحد الخمله من اللور وحتى من الوسط لكم فيه الخمله والغبره. هنا دوزت عليه المهم بال produit، دوزت عليه زيت فازق، ودابا كنبدا دائما كنعاود بواحد يكون ناشف، يعني دائما تنعاود انايا اي حاجة تنمسحها تنعاودها. شي حاجة ناشفة بحال هكا. كناخذ فوطات الا كانوا قدامو ولا هذا تنقطعهم، ولا شي حاجة ما تطلقش الخمله ولا هذا تنقطعها وتنبقى نمسح بها بحال هكا، غير تنعاود بها مثلا اي حاجة، الزاج ولا اي حاجه تنعاودها انا بحال هكا. شي شيفون يكون ناشف دائما بحال هكا، كيبان لك ملي تدير بحال هكا تيبان لك داكشي، كيبان لك نقي وتيبان لك كيبري وتيبان لك يعني تتبان لك الخدمة مزيانه. هنايا تندير حتى من انا تنسوس بحال هكا، ما عنديش هذوك اللي تيتخشاو الوسط، كاينين واحد اللعيبات كيتخشاو الوسط، انا ما عنديش، يعني كنبقى بشوية بشوية بحال هكا غير بشوية بشوية كنمسح هذا مزيان. المهم هنايا بغيت نوريكم البنات هذا moquette كنت شريته تقريبا ما عندوش، عنده عام تقريبا باش شريته، ما كملش عام. هو زوين وزعما مزيان، كي هو normalement تيدار تيتلصق في الارض، هذا تيلصق بال colle، انا ما بغيتش نلصقو، كنقول كنبغي نجفف مرة مره. غير هو طلق ليا بهاد الغبرة هذه بحال الدقيق بحال هكا، دائما تنلقاها وتعجبت واش غير انا ولا حتى نتوما شي واحد شاري الموكيت بحال هكا وتيطلق لي هاد الغبرة بحال هكا. اللي وقع ليه بحال هاد الشيء بحال هكا يكتب لي في التعاليق ويقول لي مناش كيدير. يعني تعجبت، راجلي قال لي شنو هذا، قلت لي ما عرفتش شنو هو. وملي بحال كتبغي تسوسيه ولا هذا كيكون فيه، يعني كتبغي غير ديري بحال هكا تهزيه وهذا تيبان لك كيطلق هذيك الغبرة، ما عرفتش مناش. هنايا كنوريكم راه انا كنبقى قربت نكمل الصالون. هذا فيديو يعني الحماس، شاركت معكم الفكرة ديال الصباح ديال الفطور ديال وليداتي، وانا جيت قاديت شوية الصالون فرشتو غير بنحيد العكز وتنتوما ندير لكم الحماس وهذا مكان. ها هي قاديت شوية هنايا كما كتشوفوا البنات، شميشه زوينة، وفرشت الصباح هذا فرشت. ومهم غادي نخليكم وغادي نقول لكم شكرا بزاف للتتبع ديالكم. انا بقاو فيا هادو اكثرية، هادي عندها 3 سنين تقريبا ولا مع 3 سنين. كان جا عندي الاب ديالي والام ديالي كان جاو عندي وكنت شريتها وكانت عزيزه عليا، بقات كتفكرني فيهم، يعني كتفكرني فيهم. شو مسكينه كيف دارت ولات. بغيت هذه هي اللي كيقول لك بغا يكحل عماها، هي هذه. انا بغيت زعما نضربهم البرد، قلت زعما حتى هما مساكن نخرجوهم شوية يضربهم البرد. وهاد الشميشه هذه ساعة خرجت عليهم، ما كاين باس، غادي نلوحهم وتنشري وحدين اخرين ان شاء الله. وهذا البنات غادي نخليكم دابا، شكرا لكم بزاف للتتبع ديالكم الفيديو ديالي حتى الاخير. كنتمنى تدعموني باشتراك و like وتعاليق الزوينة ديالكم اللي كتخليني اي حاجة دابا غادي نبارطاجيوها معكم ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، تهلاو في راسكم ومع السلامة.